Go. شوف السيارة. اويلي الله، نجي الحاوي عندي. احنا ما عندنا سيارة. ايش كتشلب تشلب بالجام. تعال. تعلقني معك، لا تعال معي، بلا تعال اركب معي. لا يا ربي والله كلش حلوة، wow كلش حلوة ابو جاسم. تعال تعال بدل التاع يا شباب. تعال. اتمنى لو كنا رايحين على الحاويات. تعال تعال. حاجي صديقه راح يجي من اليمين. تعال شيل سلاحه. من اليسار، من اليسار. اكو؟ ايه خذ الاسكيس. اعطيه يمين واحد. يجي من الخط شكله. عمي اجا كم طلقه وقعتها؟ ما عندي رصاص. كرفان اليوم هذا الهنجار. هنجار انا اللي ضربته. كفو شب جند. قدامك واحد هون، هون عم ينطور. يعني لازم يتفنش. والله ما يتفنش. يمين عبره عبره عبره، يمين عبره. اذيتهم اذيتهم، اليمين عبره. Double team، double team. شمرت نت. اذيت اذيت اذيتهم من هذول اليمين. صار انا بعدين وياوي عندي nade. واحد جوا. انا ذاك ال knock الثاني. تفنى ما ادري. جنبي جنبي. اوف كفو. بسم الله. شكلهم بشوا. ما توت بس اللي اتذكره. اوه UMP. صح. هاي السائق دوشكا. تمام حلو. كبس مني وراك. اروح له. يلا روح ناخذ اللامبورجيني بس تبهم ال lag. واحد lag. تجهزوا حبايبنا. Lag انتبهوا. Lag بس لا ياخذون روزك. روح. ول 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 ول. عاش السيارة. يمك فاصل. يمك squad squad. لا لا مو فاصل، صديقه يمين يتحرك. يمين. تفاجئ عند الجراج. ولا هذا فاصل. لا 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 يتحرك. ولا طواصل. ول ول. Wow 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 wow. النكسة. لا دمج هذا ايش عجب. امير انزل انطك M4. لا شكرا تيف. عندي M4 بالسيارة. تعال استخدم. ما عندنا بنزين. تيف شوف ال over over بالسيارة التربو. ما عندنا. لا ما عندنا. ولا نحن. اسمع اسمع الصوت الطرب اسمع. ضيع محمود موتو. يمينك في ناس عند اترو هاوس اترو. من اترو بس عم يعمل اوبن. رح تبوش؟ ايه. لا ضربنا فوق هامي. اجيتك قلبي اجيتك اكوا مفيك علينا مستعد. لازم تعبرهم همامي انتبهوا. نيدات عندي اثنين اترو. انا عندي nade واحد. يلا انتبهوا شباب ثلاثة. عندكم nade اترو. ايه ذبيت امين ونار ونار همامين. انا بس راح اجرب هال nade. يلا جرب يعني جرب. تجربة فاشلة ابو ناس. والله لو ما مجرب احسن لنا. ها دمجتها بس ابو ناس. شباب وش كل ساعة واحد يطلع من هذا الباب يجي من هذا الباب خوفوه. بس خلي الطيارة يروح. اي والله الطيارة مشكلة. ممنوع نترى على النت راحت. ايه. مو طلع؟ ايه طلعنا بس مو كثير. ايه بانزين خليه ياخذه. ثلاثة شباب هم. ثلاثة؟ Yep ثلاثة. إذا ما رابع مكمبر ما بطلع أبو جاسم. هاي فوق سطح واحد. الله. هذا كل واحد ماخذ زاوية يمنه ويسار. عم nade على الدرايش دير بالكم هاي يا شباب. على الدرايش هذا عاش راح طيب. ايه شاكو دمج نط او لا. دمي اعطوا بس. هذا الشيء طلعهم. واحد فوق ها؟ اعطوا لازم تعطيهم هذا. سموك ونصعد على بالفوق. يلا. وتعال شاشير. عندك مشاريع؟ راح نطلع يسار. لا ترى انا متت شو هاد؟ مش عارف هي حريقة ولا ايش؟ من شمال هو شلون هيك؟ انا اعرف من شباك من فوق. شباب، حدا عنده دم؟ دوشكا رميت لك اتش، رميت لك اتش دوشكا. ترى هذا بالغرفة يمكن، ما شو تقول؟ لا والله بدي اسمع الاسطول انه كان ما في حدا الدم. هذا الفول يا اخي هذول مشكلة والله. عندك مشروب اترو؟ لا خلاص. دوشكا واحد كمان. يابا هذا الفول كمبرو خلاص. ترى يجيبك من الشباك نت واحد يطبب بالشباك. شباب هذول عندكم نتات بعد؟ لا والله. من وين؟ من وين؟ مش عارف. راح يجي نت وخر، تعال بليز. كفو الفزعة. طيب انا جيت مسكني انت. دوش انت قريب حلو. لا تبوش لا تبوش. اطلق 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 اطلق. okay حلو. تعال يلا انت ويا على اللوبي. تعال ما كل شلون تتكمل. bye bye على اللوبي. يلا يلا. وربي لا لا cart cart اترك cart على السريع. wow ما عندي cart. اوه ال loot اترك ال loot. والله يابا شباب لو احنا نركض. ايام وين؟ اترى ما بدي اكمل game، بدي انام هون. خلي يظني ما شايف هيك loot اترو. ايه كان wow. loot المكمبرين حلو. loot الكمبرجية طيب. بس عم يضربوني عم يضربوني. لا هاي مال منك تضربنا واحنا نسكت، ترى هاي مستحيل. اعطيني وجهك مرة واحدة واعطيني الاخ. اخذ مرة واحدة بس دقيقة. اذا يعيدها جاهز السيارة. اوه هذاك تمام راح اعيدها. ايه راح اعيدها بسم الله راح اجهز. اترو بلش نبغى. راح اجهز السيارة اجهز. جاهز والله طلقتين اترو. دوشكا سيارته ما بيها بنزين دوشكا. اي والله. اترو سيارتنا ما بيها بنزين. عندي بنزين بس يطول ليه. ضربته مرة واحدة. دوشكا عبي. يا رب اتمنى البنزين عبو. هاك انا عبيت روح. انتوا بشوا بهذيك السيارة ولا لا؟ والله لا ما لحق. عبيت نرجع على شباب ابو جاسم ذكرنا نرجع على السيارة. ايه حايط يسار حايط يسار حايط يسار. بس انتبه كيف يسارك ما يطلع من يسارك. يسار okay يسار انا تمام. حايط يسار هنا حايط يسار. كمشته؟ انا ماشي يسار انا. روح روح عليهم. احلى double finish. واحد يسار يا شباب، واحد جاي يسار. شوف هذا حركاته. انا عبرت علي معايا. انتبهوا معانا. هو يسار يبقى. اطلق. عندي الباك تعبر. وين يا غالي؟ bye bye. لاك شباب ارجع على السيارة. لاك والله نرجع على السيارة صح. حاضر خلينا نروح نجيب الماكلر مالنا. باع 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 منا باع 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 هيبة هيبة الماكلر. اي والله في اسم هيبة. عشان واقفة. hello my friend. ايش بيكم؟ واحد يهزز فيك يا محمد، واحد يهزز. جو كذا راح قاعد وراك وخذها. امين راح ياخذ مني، اخذها راح ياخذ المقعد مني امين. امين راح ياخذ المقعد مني امين. لا ثواني عطى بس اسوي شغله ثواني. ترى ما عندكم غاز، ترى ما عندكم. بلا full روح. غاز. ما تريبون عليكم. تعال تيف drop يمنا. تيف امين تعال ناخذ نسخايه. اوف drop. ليش كيش اللي ناديني كيف؟ عافني وراح. لا يمكن فوق يمين. انتبهوا شباب help. لاك ما انتم سرعة كثير. والله لازم نص سيارتين. ايه انتم اسرع كثير كثير. والله اي والله لا تروحون هون. لا كلش يعني مو ما بيتوقف. اترك boost عشان نلحق عليكم. جاب ال over اويلي النار. طبعا هاي اول سيارة طلع هيك نار. ها؟ ايه شباب اريد واحد بيكم بنزين. اجت سيارة ورانا. وراك سيارة. يلا تعال. سوق عمي سوق المكتب. ركب ركب go go go. جاس عبيت؟ go go go. إيه لا ما باقي شباب هم بعدهم. روح push. سيارة ورانا، سيارة ورانا. من ورا. خليك. full squad كامل. ملكية. ما شباب. يعني يقول راح يقفون او لا؟ لا. والله. بعد أربعة كانوا طلقات، ماكو مش بطل. هذا بس شو بطاقة؟ شو تقولون يا شباب؟ راح اجيب ال drop ون push عليهم. اي والله. تعال اعطيك مشروع الطاقة، وينك؟ انفجر السيارة. مشروع الطاقة مين ثبت لك هسه أربعة. حمطي حمطي. يا عم جاك حبيب الماكلارن، جاك هوب، هدي وصاحب الاومر. بس تبو يمينك لا يجي مقطوع. هي السيارة الثانية صح؟ ايه. عندي كثير طلقات ام اذا يسار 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 اوبن اصلا. push عليه push عليه. أربعة يلا push يلا. اركب. no mercy no mercy no mercy. هاي اقوى هذا البيت. تمام بس دير بالك من يسار. يسار كان في ناس. يسار دوش كتب. لا. من ابد لا تنسى يمينك اكو chance. والله ال zone مين شو لازم ندخل zone. ايه والعدد كبير. كل واحد يجيب سيارته، كل واحد يجيب سيارته. جيبوا لنا المكلارن. السيارات امين؟ يلا جايب السيارة اني. كيف انت جيب السيارة؟ انا رح اروح مع اترو. يلا تمام. اخ لو عندنا double احسن. في drop اذا بدك تاخذ drop. مرة واحدة. lag. Enemies ahead. ولا ياخذوننا راح يستلمونا. اجى الصوت. Enemies ahead. مش تعال. امسك هناك، امسك هناك. وامين لازم نحن نروح نمسك هناك. تعال دشك. هو قاعد يطير بدع عايش. خلنا ناخذ درع بعد عايش. هو ملوته وجاي يضرب بعد. ملوته؟ اي والله ملوته. شكلهم عندنا هذول. امين يلا تسوق. تعالوا عندنا منطقة حلوة. ليكم هناك في ناس اترو. يلا نروح على التلة. لا اثنين، واحد بعد واحد هذا. واحد بتبدد يبقى اترو يسار. امين. okay no problem. عندنا سموك. انزل. انت فكرته قدامك اثنين. عندنا سموك يمين يسار. اتو ليش من ال zone؟ اتو ارجع راح يجيبها من ال zone. ايه يا التانكي يا التانكي. وين عاش؟ اتو انتبه. امين عاش. مستحيل. من الباب، من البيت ضربني. ارجعوا شباب ارجعوا، ال zone راح يجيهم 40 ثانية. نديتك اتو. من حالة ال reload ضرب. فنشت واحد، فنشت. okay. يكسرون لنا الباب نضرب بالبيت. ايه اتو تعال. عندي ندات اتو، عندي ندات. امين هاك نار وندات. خذ شباب. ايه شوف ندات يسارك. عبر يسار واحد. انا مسكت يسار عشان اذا دخلوا اقول لك اجيبك للدرب اليوم اجيبك. وهاك هذا النت. والله ما اطف واحد هرب لليسار. صار اروح افتح الباب، افتح الباب. شباب تعالوا ال zone، تعالوا اثنينهم راحوا لل zone، تعالوا. okay راحوا اليسار، ياخذون السيارة. اي واحد ورا البيت، واحد ورا البيت هون. Enemies ahead. لازم يجي واحد نزل قدامك راح. باقي الثاني، باقي الثاني. Enemies ahead. الثاني راح شفته. اجى يسار، شفته قدام هون اثنين صاروا. Enemies ahead. هاي الطيارة. وداعا. ورا هذا السور، تعال اعطيك ندات. انتبهوا من ندات. واخروا من يمنا، واخروا من يمنا. جاسم شو بابي منينيو، شو بابي منينيو. والله ولا شو بابي ولا منينيو. ابو جاسم هذه لعيونك. ما رايحين بعد يسار، عطوا بعد. لا انا اقول يمين ابو جاسم، يمين cover. حلو هاي شفتي. خذ بعد ثلاثة وراك. من اليسار راح اضغط عليهم من اليسار. شوف يمين. بابي وين بدك تهرب؟ وين بتقول؟ وراك احنا. بابي موت بال zone. عاش. هذه الطيارة وجماعة الطيارة هذول هم الجلد ال server. لا اي كفو good game. يلا حبايب. اتمنى عجبكم الفيديو. قبل لا تطلعون اتمنى توصلونا 200,000 اعجبني، كل واحد منكم اعجبني اذا حبيتوا، والاهم اشتراك بالقناة اذا ما مشتركين على يصلكم اشعارات باول باول، واذا تريدون يصلكم اكثر اشعارات اضغطوا على الجرس يوم الاشتراك ودوس جميع التنبيهات. واتمنى ما طولت عليكم، لا تنسوا اللايك والاشتراك، اشوفكم المقطع الجاي، مع السلامة.